خايفين مني ليه؟ انا مش مؤذي ولا اي حاجة، انتوا بتجروا مني ليه؟ تعالى طيب يا دب، تعالى يا باندا، تعالوا، انا مش مؤذي ولا اي حاجة. يعني احنا في الغابة بتاعتنا محدش برضو بيحبنا وبيتنمر عليا، ولما اجي غابة تانية وادخل وهم كلهم بيتنمروا عليا وبيقولولي انت وحش. يلا بقى يا سبايدر مان ونروح ونادي عليه. استنى بس، هو الحيوان دوت شكله ايه؟ ده كده وكبير وليه قرن. طب ما تيجي نشوف، ممكن يكون مش مؤذي والحيوانات خايفة عليه على الفاضي. هو فعلا يا سبايدر مان كان عمال يقول انا مش مؤذي، انا مش مؤذي، ما تخافوش مني، بس احنا برضو ما صدقناهوش لانه هو كبير وله شكله وحش قوي. طب تعالى كده يا اسد سيمبا نشوفه. يلا بينا يا سبايدر مان، هو كان قاعد عند الشجرة اللي هناك دي. يلا بينا يا سبايدر مان، يلا بينا يا ملك سيمبا. انت ازاي بس يا ملك سيمبا خايف منه؟ هو شكله كبير يا سبايدر مان، ده انت حتى لو شفته مش بعيد تعملها على نفسك وانت واقف وتغير كلامك ده كله. ليه يعني هو وحش للدرجة دي؟ ايوه طبعا، بس يلا عشان هو قدامنا هناك اهو، يعني قدامنا كام متر بالظبط ونبقى عنده، فانت خليك مركز عشان احنا ممكن نتاكل في اي وقت. هو هناك اهو، بس هو شكله غلبان. هو اي نعم كبير وضخم، يعني لونه اخضر، بس هو شكله غلبان. تعال طيب نساله اسمك ايه. انت يا عم، انت يا وحش، انت اسمك ايه؟ يا جماعه انا مش وحش، انا طيب جدا، بس انا اتولدت كده، خلقت ربنا. هو انتوا برضو مش عندكم واحد اسمه هالكو كبير ولونه اخضر؟ ومش انتوا، مش انتوا ليه مش بتسموه وحش ومفيش حد بيتنمر عليه؟ ما عشان هو هالك ده بيعمل العداله. ايوه اتمنى كمان ممكن اتعلم فنون قتاليه واكون برضو عندي عضلات وقوي ويسموني برضو بحق العداله. يا اسد سيمبا ده الوحش الناري جاي علينا دلوقتي، يلا بسرعه اجري اجري يا رجل يا اخضر. انت اجري ايه؟ هو ده وحش ناري؟ ده لسه، ده هو اصلا اصغر مني، وعشان بيترعب من نار من بقه. وايه ده كمان؟ ده خالك الصغير ده ولا ايه؟ يلا يلا يا سبايدر مان، يا بلا اسد بلا بتاع، ده انا الوحش النادي. انت بتقول لهم كده ليه؟ تقدر تعرف ان انا اقدر اضربك؟ تقدر تضربني؟ ده انت اخوك الكبير ما عرفش يضربني. لا للاسف هو مش اخويا الكبير، بس انا هوريك دلوقتي انا عامل فيك ايه. بوم بوم طخ طخ، خد في دماغك، خد في دماغك، خد في دماغك، خد في دماغك. ده انت طلعت قوي قوي، ده انا مش هدخل الغابه دي تاني. ايوه كده، الناس من الجيش اللي بالعين الحمراء. ده اسد سيمبا، ده الرجل الاخضر ضرب الوحش الناري وقال له اطلع بره الغابه. بجد؟ ده كده بقى شكله هيبقى اجمد من الهالك وهيعلم على هالك. شكله كده، تعالى بقى نسلحه ونعرف حيوانات الغابه كلها عليه. يلا بينا. انت يا عم، انت اللي لونك اخضر اسمك ايه؟ انا اسمي شريك. وانتوا اسمكم ايه؟ انا الاسد سيمبا وهو ده سبايدر مان، ولسه هنعرفك على باقي حيوانات الغابه. يلا بينا، ده انت طلعت قوي قوي، ده احنا كنا مفكرينك جاي تقتلنا احنا، اتاريك جاي عشان تحقق العداله زي هالك. هو مين هالك ده؟ انا عايز اشوفه. هالك ده برضو زيك؟ يلا يا اصحاب، اكبر منك بس احنا عارفين ان هو مش شرير، بس ده ممكن كمان شرير. كلنا بقى يا ملك سيمبا، اللايك والاشتراك، هي دي الاخبار الحلوه. يلا بينا، مش بنجيب لنا الاخبار كده. عيب عليك، وذاك برضو كلام.